السلام عليكم. اليوم انا سابقه في هاد la vidéo، انا اللي غادا نفيق البنات. اليوم السبت الصباح، المهم انا غنفيقهم، باقيين ناعسين، باش نفطروا ensemble. اليوم ان شاء الله صابرين غدير لكم la routine ديال النهار ديالها. المهم انا غادا نفيقهم، باقيين ناعسين. صابرين، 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 يلا ماما فيقوا. إسراء، يلا ماما فيقوا باش نفطروا ensemble. يلا فيقوا. إسراء هي اللي ناشطة، ناضت. يلا ماما فيقوا. يلا نوضوا ماما. صباح النور. يلا ماما، إسراء مشات للافابو تغسل. يلا نوضي. صباح النور. اجي بوسيني، ما تبقايش تضحكي. Coucou، حنا دابا غادي نغسلو وجهنا. مشي دابا سنفطرو. يلا يلا سيروا، انا جاية عندكم. Donc حنا دابا غادي نمشيو نفطرو، غادي نرجعو لكم باش نوريكم la routine ديالنا. Donc نتوما كيف كتشوفوا بلاصتي راه باقا مرونة، انا غادي نصايبها دابا. اسراء اختي صافي صايبتي بلاصتك. Donc انا دابا غادي نصايب les devoirs ديالي. انايا يلاه فطرت دابا، ساليت الفطور، غسلنا سنانا انا واختي، غادي نجيو دابا نحفظو. هانتوما بقاو معانا. اما دابا انا باقا ببيجاما لحقاش يوم السبت عادي. غادي نحفظ دابا، غادي نجبد نحفظ، غادي نخدم دابا les SVT هي الاولى. خدمو cahier de brouillon. Des feuilles blanches. وغادي ناخذ الكتاب ديال SVT او الدفتر، ما ولا غادي ناخذ الكتاب هو الاحسن. ها هو الكتاب اللي تنخدمو به، l'univers de en plus ديال SVT. وغادي ناخذ الكتاب الدفتر ديالنا. Donc دابا غادي نبدا نخدم. هانتومايا دابا حنا انا غنخدمو ensemble الدرس ديال la théorie de la tectonique des plaques، وغادي نخدمو في الاول les phénomènes géologiques internes. Donc دابا غادي نخدم les phénomènes géologiques internes. ها هو الدرس déjà كاتبينو، راسمين ليه داكشي ديالو. Donc دابا انا غادي نراجع، غادي نحفظ. غادي نبدا نكتب. Donc, كيف ما كنعرفوا la terre est constituée de deux parties, une partie liquide et une partie solide. Donc la partie liquide est le noyau, et donc le noyau est constitué de deux parties, le noyau interne et le noyau externe. La partie solide est la croûte et le manteau. Le manteau est la couche qui couvre le noyau. Il y a deux types, inférieur et supérieur. La croûte est la partie supérieure de la Terre. Et c'est la partie où on vit. Donc il existe deux types des croûtes, la croûte océanique et continentale. Et il y a une autre partie, c'est la plaque lithosphérique. La plaque lithosphérique est la seule partie mobile de la Terre et constituée d'une partie du manteau supérieur et de la croûte continentale et aquatique. Donc comme on peut voir ici, on a le schéma. C'est une partie de la Terre, donc elle est constituée du noyau intérieur et extérieur. Donc le manteau inférieur et supérieur, la plaque lithosphérique, la croûte océanique et continentale. Donc, هذا هو الدرس الأول ديال les phénomènes géologiques internes. دابا غادي نمشيو la théorie de la tectonique des plaques. Donc غادي نبداو ب les arguments de la tectonique de la théorie de tectonique des plaques. Donc, il existe trois arguments. L'argument morphologique, c'est l'argument qui consiste sur comment dire, sur la forme des continents. Car si on les rassemble, on aura une forme commune. Donc, le deuxième argument, c'est l'argument paléontologique. Il consiste sur l'existence des mêmes types de fossiles dans des continents différents. Donc, et le troisième argument, c'est le pétrographique. Il consiste sur l'existence des mêmes types de roches dans différents continents. Par exemple, on peut trouver la même roche donc, dans l'Amérique et dans l'Europe, ou bien dans l'Afrique et l'Europe. Donc, ce sont les arguments tectoniques de la théorie des plaques. Donc, c'est le cours. Donc, j'ai terminé mon cours d'SVT. Je vais faire un petit exercice. هانتوما غادي نديرو معاك غنديرو هاد les exercices هادو اللي هنا. Donc هاد les 3. Premièrement, عندنا exercice 1, faux vrai. A, la plaque lithosphérique est immobile. Donc on peut constater que la seule partie mobile est la plaque lithosphérique, donc A est faux. دابا غادي نمشيو ل B. La plaque lithosphérique sont mobiles. Oui, vrai. Les plaques peuvent se rapprocher. Oui, c'est vrai parce que c'est la partie mobile. La plaque peuvent s'éloigner. Vrai, parce que c'est mobile. E, les limites des plaques sont les mêmes que celles des continents. Faux, parce que les continents ne bougent pas. Donc, deuxièmement, donner la définition de la plaque. La plaque est la partie mobile de la Terre. Elle est constituée d'une partie du manteau supérieur et de la croûte continentale et océanique. Complétez le texte en utilisant les termes suivants. Se déplace, plaque, s'écarte et se divise. La surface de la Terre est divisée en plaques qui se déplacent les unes par rapport aux autres. Certaines s'écartent et d'autres se rapprochent. Donc هكا غادي نكون كملت المراجعة ديال SVT. دابا غادي ندوزو حاجه اخرى. Donc انا كندير نهار المواد الادبيه ونهار المواد العلميه. دابا غادي نخدم المواد العلميه. انا كملت les SVT. Donc هانتوما شوفوا اختي راه كتحفظ. Donc دابا كاين واحد الوقيته د المراجعه. دابا غادي ندير le mélange parce que هذا c'est une vidéo. Donc غادي ندير ادبي وعلمي. 1 2 3 1 2. دابا غادي نحفظ الحكم. صبري واش 1 égale 3؟ Non, 1 plus 2 égale à 3. 1 plus 2 est égal à 3. Donc غادي نخليكم دابا وغادي نرجع لكم ملي غنكون ساليت الحفاظه ديالي. انا دخلت على صابرين كملت ال SVT، دابا كدير des exercices في les maths. المهم انا ما بغيتش نديرونجيها غير باش تشوفوا شنو كدير. ها هي خدامه اسراء حتى هي. يلا courage بالنسبه لكم كاملين les élèves. Donc هانتوما دابا انا ساليت الحفاظه، جلست شويه في الصالون باش نتفرج في التلفازه. غادي ناخذ نتفرج يعني ونش نطلع على الانستا ديالي وغادي نشوف في la chaîne يعني شحال الزاد ديال les abonnés، les commentaires نقراهم. غادي نتلاقى. دابا غادي نخليكم من مع الغدا غادي نتغداو وغادي ناخذ نصور لكم عاوتاني لحقاش كاينه واحد المفاجاه في العشيه وبغيتكم تشوفوها. يلا بقاو حتى نهايه الفيديو، وعندكم تنساو like وتابوناو la chaîne وتكتبوا لي commentaire. نسولكم واحد السؤال، عافاكم تقدروا تقولوا لي des applications montage باش نولي حتى انا ندير يعني مونتاج احسن. بغيت نعرف les applications باش ندير المونتاج مزيان باش يعني كيف ما كتشوفوا في. شوفوا انا رجعت لكم دابا وانا تنشر عرفتي دازو قدامي بزاف ديال les oiseaux. شوفوا شحال زوينين، شوفوا نتمنى تشوفوهم بعدا. راهما الا كانوا كيبانوا لكم هادو كاملين دازو من قدامي من هنايا ومشاو لدارو لهيه. شفتوهم؟ واو c'est adorable. هما الشم راجعين وهما زوينين بزاف دازو من قدامي. شوفوا انا راه خويت هاد السلوكه هادو ديال المشي وجيت كنشوف هنايا يعني كيعجبني نبقى نشوف. Donc هانتوما شوفوا الا ما كنتوش عارفين يعني نوريكم la résidence ديالنا من القدام كي دايره، يعني الجرده ديالها. شوفوا كاين تما هذيك هي la porte، واحد الباب صغيور تندخلوا منه. هنايا كاينه جرده كبيره. Donc ها هي يعني جرده كبيره بزاف، كاينين فيها نخيلات، كاين ال gazon، يعني كنجلسوا كنلعبوا هنايا بعض المرات. Donc ها هي. هانتوما كيف ما كتشوفوا دابا انا هبطت من السطح، لبست حوايجي لحقاش غادي نمشي عند صحاباتي، عندنا واحد l'exposé خصنا نديرو، غادي نمشيو لل cyber. Donc ما نقدرش نديكم معايا لحقاش يعني في الطريق و يعني rien de spécial، ما صحاباتي اصلا ما غاديش يبغيو يبانو في la vidéo. حنا غادي نمشيو غير للسيبر نديرو بحث ديالنا ونرجعو. وبغيت نهضر على واحد البنت هي ma cousine maternelle، جنات، اللي حتى هي بغات دير une chaîne YouTube، وكنقول لك bon courage à toi جنات، يعني ان شاء الله تسناو la chaîne ديالها ما قريب. دابا غادي نقول لكم بسلامه عليكم، تنجي من السيبر وغادي نكملوا. يلا à toute. كيف ما قلت لكم انايا قبيله خرجت مع صحاباتي للسيبر ودرنا واحد l'exposé ب l'anglais ها هو، وشرينا papier cartonné وكلفوني بانني انا اللي غادي نلصق فيه وغادي نقادو. Donc غادي نبدا نصايب فيه وهانتوما معايا. هانتوما عندنا تصاور، خدينا تصاور colorées باش يكون داكشي زوين و يعني يكون عاطي العين. خدينا التصاور، خدينا يعني des définitions، هذاك الشيء غادي نلصق دابا وانتم معايا. بلاتي نمشي نجيب مقص ونرجع لكم. هانتوما انا كيف ما قلت لكم دابا تنصايب في l'exposé، انا قربت نساليه. انا الصراحه ما بغيتش نبينو كامل لحقاش c'est un travail يعني ديال l'école. هانتوما وكاين غادي نوريه لكم يعني vite fait. هانتوما شوفوا شنو درت فيه. بغيت نحرق الوراق بحال هكا ونخليهم شويه طالعين باش يعطيو داك l'effet يعني d'horreur و يعني c'est une يعني تكون شي حاجه قديمه بزاف، بحال اللي كتبان قديمه. انا غادي نوريه لكم. هذه باقا ما لصقتهاش، غير حطيتها باش نعرف فين نلصقها. هانتوما راه poster كبيره، donc بحال هكا درتها. وكتبوا لي الراي ديالكم في les commentaires، واش عجبكم l'exposé ولا لا، واش عجبتكم الفكره ديال l'exposé aussi. مشكله ما بقاش ليا بلاصه باش نكمل يعني تلصاق. باقي ليا خصني نلصق هذه، يعني هي عندها بلاصتها، ولكن المشكل بقات ليا هذه اللي هي ضروريه بزاف، ما لقيتش فين نلصقها. عطوني افكار في les commentaires فين نقدر نديرها. Donc انا غادي نسالي دابا وغادي نكملوا la routine ديالنا. ثم هذا الشكل النهائي ديال l'exposé ديالنا، ها هما. ولكن هذا ماشي شكل نهائي يعني 100%، باقي غادي نزيد شي حوايج في هاد الفراغات. عندي واحد الفكره بغيت نزيدها فيه. ها هو شفتوا كي جا. ونتلاقاو ان شاء الله منين نكمل باش نكملوا la routine. هانتوما دابا انا راني رسمت يعني شي حاجات وبغيت نوريكم هذا الرسمه اللي غنرسم هنا. Donc غادي نرسم ال food of Halloween، و يعني جاتني واحد الفكره، كنشوف في التلفازه يعني كيديروا يعني بحال المومياء، صباع، عينين، هذا ديال الماكله، وانا هنا غادي نرسم مومياء. هانتوما ها هي المومياء، ما غتبانش دابا زوينه حيت باقا ما تلوناتش، mais مني غادي نلونها غادي تشوفوا كيفاش غادي تجي واعره. غادي نديرها بحال البيتزا، من الداخل غتكون la sauce، ومن هذوك يعني الشرائط اللي كيكونوا ملويه ليهم مومياء غادي نديرهم ب la pâte، غيكونوا jaune doré. Donc انا غنرجع لكم ملي نكون كملت التلوين ديالها كامله. Donc ها هي مني ساليت، درت مومياء بحال بيتزا، شفتوها كيفاش جات زوينه. انا غادي دابا نوريكم الرسومات الاخرين اللي درت. هانتوما هذه المومياء اللي شفتوها معايا، هذا fantôme كتبت حداه bouh، هذه la pomme d'amour، هذيك التفاحه اللي كتكون يعني enrobée في هذا في كراميل، هذا الطربوش ديال la sorcière. هنا كتبت grippe. هادي رتيله وهادي عين. انا غادي نلونهم وتشوفوا كيفاش غيجيو. هانتوما انا رجعت لكم دابا بعد ما هبطت من السطح وبدلت حوايجي وسرحنا شويه وكملنا les devoirs ديالنا، داكشي اللي بقى لينا. وانا هبطت عند دابا اختي، انا واختي، باش نلعبوا شويه في الجرده ب trottinette. هي سبقاتني هي وبابا، تي هبطها ليها وتلعب بها، وحتى انا غادي نهبط معاها. بقاو معايا. انا هبط دابا عند اختي، عيطت تلعب la trottinette. غادي نلعبوا انا وياها واحد شويه في الجرده. حنا دابا واقفين في واحد البلاصه فيها الضليله. نتمنى، ها بلاتي اسراء، بقاي هنا. ها دابا كيشوفوا. ها نتوما حنايا دابا هبطنا للجرده تنلعبوا ب trottinette. ها هي، يلا سيري اسراء. اختي راه باقا ما كتعرفش ليها بزاف، donc انا غنمشي نلعب معاها واحد شويه ونرجع ليكم. دور يا اسراء، اسراء دور، لا دور عندي دور، يلا. بشحال مش بتحكي؟ هانتوما دابا حنايا كملنا الحفاظه ديالنا ولعبنا واحد شويه يعني دابا غادي ندخلو ندوشو باش نخرجو ناكلو نتعشاو ونعسو ان شاء الله. انا طلبت ماما باش نصايب انا العشاء اليوم، وها هي اختي حتى هي معايا. غادي ندخل حتى هي ندوشو انا وياها. يلا هانتوما معانا، غادي نخرجو ندخلو ندوشو وديك الساعات غادي نوريكم العشاء ديالنا شنو هو. يلا نتوما دابا انا طلبت ماما باش نصايب العشاء انا، يعني باقا ما كملتش البحث ديالي، ولكن صايبت هادشي. صايبت شلاضه ديال surimi و thon، خيزو، maïs، الروز وشويه د البيض محكوك، وغادي ناخذ معاهم les bâtonnets surimi. وماما غادي تقلي لنا هاد les nuggets هادو ديال الحوت ديال ال crabe، كيعجبوني بنان بزاف. يعني هذا هو اللي كل العشاء ديالنا. وقيلا غدير لنا شي عصير ماما، ياك؟ ان شاء الله. غدير لنا ماما عصير. donc هذا هو العشاء ديالنا، mais باقي ما كملناش la routine. انا غنوريكم كلشي في الاخر. ها هما البنات دابا دخلوا باش ينعسوا، صافي النهار كمل عندهم همايا. اسراء راها في ناموسيتها مقاده في بلاصتها، راه ما كتبانش، المهم راها مخشيه في بلاصتها. صابرين ها هي عاد كتقاد. يلا bonne nuit، تصبحوا على خير البنات، يلا à demain ان شاء الله. المهم كيف ما العاده انا ما بين 8 8:30 هذا هو الوقت ديالهم فاش يدخلوا ينعسوا. يلا السلام عليكم، تصبحوا على خير. هما la routine ديالتهم سالات اليوم. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. انا مازال باقي عندي شي شغل ما نقضي، هما كينعسوا، انا مازال عندي شي حوايج نخوي الطبله، نجمع المعينات في الكوزينه، ويمكن ما ندير. ما تنساوش تابوناو، ديرونا like، bien sûr les commentaires اللي كنبغيو نسمعوهم بزاف من عندكم، ونتلاقاو ان شاء الله عما قريب.